بونجور، السلام عليكم. غنبداو اليوم الحصه ديالنا لا سيونس 5 في نوتر فورماسيون وورد. كما قلت لكم دائما الدوكيمون راه كنسميه بلو نون ديال لا سيونس. اخر حصه اللي درنا حصه لا دغنيير سيونس درنا سالينا كاع لي غروبمون ديال لاكوي. دابا غندوزو لونغلي الثاني اللي هي انسيرسيون. كيف ما كتشوفوا كنبرك فيها هي اللي كتاكتيفا باللون فاتح شي شويه. الوغ كيما خدمنا في لاكوي درنا باغ جروب، عندي جروب الاولاني باج، جروب الثاني تابلو، جروب الثالث illustration ليان اون تي تي بي دو باج تكست سامبول. كلهم دي جروبمون ضروريين غنخدموا بهم كاملين وغنشرحوهم كاملين. الوغ غنبداو غنخدم معكم باغ جروب كما درنا في لاكوي. غنمشي للجروب الاولاني عندنا باج. اول وحده عندنا هي باج دو غارد. كومون انسيري ان باج دو غارد؟ كتحط الكارسور ديالك فين بغيتي تانسيري ان باج دو غارد، كتكليكي فيها تيخرج لنا دي موديل. تختار انت الموديل اللي بغيتي سولون طون رابور كيفاش داير، علاش بغيتي، واش خدمه واش رابور دو قرايه. شوف انت شنو اختاريتي. باغ اكزومبل انا غندير لو شوا ديال هاد هاد الباج دو غارد هادي، اختاريتها غنموديفي فيها، غندير موديفيكاسيون ديالي اللي بغيت كامله. غنطابي لو تيتر ديال الدوكيمون ديالي، لو سو تيتر، لو نون ديالي، غندخل داكشي اللي بغيت. شي حاجه باغ اكزومبل ما بغيتش ندخلها بحال طابي لو نون د لا سوسيتي، انا ما عنديش، غنسوبريميها، سيليكسيونيها دوبل كليك سوبريميها. سي سامبل. حاجه ما بغيتهاش غنمسحها وغندير موديفيكاسيون اللي بغيت انا اختاريت غير هاد الموديل قدامي، نتوما تختاروا اللي بغيتو ومن بعد تقدروا كاع نصايبوا حنايا بيرسوناليزي كما قلت لكم. بعد غنشوفوه بيرسوناليزي بداكشي اللي بغينا. الوغ هاد الباج دو غارد انا مابقيتش بغيتها، غنرجع نبرك في باج دو غارد، عندي سوبريمي لا باج دو غارد اكطويل كتمشي اوتوماتيكمون. ها هي مشات. الوغ عندي ثانيه باج فيرج، انا بغيت نزيد لهاد الدوكيمون ديالي واحد لا باج فيرج، جو كليك ها هي باج فيرج تزادت اوتوماتيكمون. هنا نقدر نصايب باج دو غارد راسي بيرسوناليزي بداكشي اللي بغيت انايا، باللي تيتر اللي بغيت، باللي سامبول اللي بغيت، نقدر نصايبها. عندي حداها مكتوبه، عندي حداها مكتوب سو دو باج، سو دو باج، سو دو باج حتى هي نفس الشيء، هي باج دو غارد. غتبرك فيها غتعطينا نوفيل باج. ها هي تزادت، بركت فيها وتزادت. غنقص لكم من الزوم باش غتشوفوا. ها هما. اوبس صغرتها منكم بزاف، بغيت نرجعها شويه. الوغ تزادوا لي دو باج حيت انا بركتها دو فوا. الوغ الاولانيه صايبتها ب باج فيرج، الثانيه بسودو باج، حتى الثالثه صايبتها سودو باج، ولكن حيت بركت فيها دوبل كليك. كاينه ميثودولوجي اخرى غنصايبوها. نرجع معكم للزوم. الوغ كاينه غنصايبوها بلو كلافي. من بعد غندير معكم واحد سيونس ديال لي زابريفياسيون نخدمو بهم بالكلافي، تلك كيفاش نديرو كوبيي كولي، بزاف غادي نخدموا عليهم، غندير فيهم سيونس ان شاء الله. الوغ غنوريكم بالكلافي كيفاش غنديروها. تنحط الكارسور ديالي اول حاجه في البلاصه اللي بغيت فيها نون بلاسمون اللي بغيت نزيد فيه، كندير كونترول كتسيليكسيونا ومن بعد تنزيد نبرك حداها اونطري كتزادني ان سو دو باج. دابا غنلقاو 4 ديال لي سو دو باج، لي نوفو باج. هما سو سون دي باج فيرج. الاولى صايبتها باج فيرج، الثانيه في سودو باج، حتى الثالثه صايبتها في سودو باج، ولكن باستعمال الكلافيي. نقدر نصايبها من هنا، نقدر نصايبها بالكلافيي بلا ما ندخل ونعاود نكليكي فيها. الوغ نرجعوا للدوكيمون ديالنا كما كتشوفوا. الجروبمون ديال الباج، الجروبمون ديال باج دو غارد، الباج سالينا فيه باج دو غارد، باج فيرج و سو دو باج. سي فاسيل هاد الجروبمون هذا ساهل. من بعد غنخدمو نكملو به. من بعد بغيت نصايب معكم الجروبمون الثاني. الجروبمون الثاني هو انسيري ان تابلو. بغيت انا الطابلو انسيري في هاد البلاصه هادي. عندنا طابلو كنبرك فيه كيعطيني ديجا هو دي كولون موجودين اي دي لين موجودين. انا غنعزل غير شحال بغيت من كولون. هاد المربعات كيتسموا دي كولون والسطوره راه هما لي لين. انا بغيت هكا 3 ولا 4 قد ما الحساب اللي بغيت كتبرك. ها هما ديجا صايبوا عندك، انت اختاريتيهم. انا ما بغيتش هاد الطريقه هذه باش نرسمو بيرسوناليزي. كاينه طريقه اخرى غنرجعوا باش نعاود نصايبو معكم بطريقه اخرى. كاينه كاينه انسيري ان طابلو.
كتبرك فيها كتعطيك هاد البواط دو ديالوغ فيها نومبر دو كولون، شحال بغيتي نتا من كولون. باغ اكزومبل انا درت 6 و نومبر دو لين انا غندير النومبر اللي بغيت وكتبرك فيها اوكي، كيترسم لك الطابلو اللي بغيتي نتايا. ها هو انا نسيليكسيونيه لكم. اون فوا كيترسم عندنا لو طابلو ديريكتومون كتخرج لنا لي زوتي دو طابلو الفوق، لي زوتي دو طابلو الادوات اللي غنخدموا بها هاد الطابلو هذا. كتبرك هنايا كيعطيك دي طابلو موجودين موديل، انت كتختار اي واحد بغيتي من هذا، واش بغيتي الالوان هادو، واش بغيتي لورانج ولا البلو ولا الموف ولا شوف انت شنو بغيتي تخدم بهم. اوتوماتيكمون كتلقاهم تصايبوا عندك هنايا بنفس الشكل. وانت كتختار، انا بدلت البلو موف جون، وانت غتختار الطابلو اللي بغيتي بالشكل اللي بغيتي بلا كولور اللي بغيتي. انا ما غنخدمش بهادو حيت باقي غنوريكم حوايج اخرين، داكشي علاش غنخليه الطابلو عادي. عندي الطابلو عادي ديالي غنسيليكسيونيه وغنمشي هنايا ترام دو فون. انا بغيت نختار الكولور ديالي غري عاديه سامبل، كله يكون غري سامبل. غنمشي تحت منها كاينه بوردور، غنرجع لهذيك البوردو ديالوغ اللي تحتاني اللي تنقول لكم دائما غنخدموا بها بوردور. ها هي بوردور ماشي بوردور دو باج، بوردور راسها. عندي لي تيب ولا لي ستيل ديال لي بوردور، بغيتي هادو بغيتي شي وحدين اخرين، انت فوزافي لو شوا ديال تختار اللي بغيتي. غنختار لكم هذا اللي غليظ، تقدر تختاروا حتى لا كولور. درت بالكري غنديرهم بالجون. هما تشوفوا تابليكاو، تقدر تحيد هذا كما قلت لكم كتلعب على الخطوطه واش تحيدهم ولا تخليهم. انا غنخليهم كاملين، غنرسمهم وغا ابليكي طابلو. شوفوا هنا ابليكي طابلو، صايب عندي طابلو حتى هو اللي مسيليكسيونيه طابلو تري بيان. اوكي ها هو الطابلو عندي صايبتو بلي بوردور اللي بغيت ولو ترام اللي بغيت. نتا فوزافي لو شوا شنو بغيتي. قلت لكم اون فوا كتسيليكسيونيو كطلع لكم اوتي طابلو الفوق وكتخدم بها داكشي اللي بغيتي. نفس الشيء ها هو تبدل هنا هاد البوردور، هما تبدلوا بالكولور دو ستيل ولا لابيسور ولا لا طاي. انت كتلعب بلا كولور اللي بغيتي ولا لا طاي اللي بغيتي ولا حتى التيب د بوردور اللي بغيتي. انا اختاريت هاد الغليظ، تقدر تختار رقاق، خطوط رقاقين، نقيطات، vous avez le choix. عندي هنا واحد الكوموند ديال ديسيني ان طابلو. باغ اكزومبل انا درت شحال من 1 2 3 6 ديال لي كولون، بغيت نزيد كولون اخرى صغيره غنرسمها لراسي. ها هي ترسمات لي اوتوماتيكمون، كنرسمها وكنمشي نحط فيها. ها هي ترسمات، ولكن حيت انا اختاريت النقيطات داكشي علاش ترسمات لي بالنقيطات. غادي نرجع وغادي ندير فيها باغ اكزومبل هذا غير باش تبان لكم. غنكليكي فيها وغنرسم، كترسمها انت بالطريقه اللي بغيتي. ها هو ترسم عندي، بغيت نزيد واحد اخر هنا ونزيد عاوتاني واحد اخر هنا. ها هو انت غترسم مثلا بغيتي تفرق هادو على جوج هاد لي كولون باش تكتب فيهم مازال، انت فوزافي لو شوا دو ديسيني. الوغ هنا باش كترسم ديسيني ان طابلو كتزيد واحد لو طابلو. هنا ملي كتسالي من الرسم هداكشي اللي زدتي كتمشي هنا كديزاكتيفيها، كتكون اكتيفي كتمشي كديزاكتيفيها. مثلا انا مابقاش بغيت هذا اللي هنا، غنمشي كوم كتبان لكم هنايا كوم، غنكليكي فيها وغنمسح الخط. ها هو مشى نمسحو هكذا، كتمسح كامل هذاك الشيء اللي ما بغيتيش. هادشي بالنسبه للكولون. شنو بغيتي دير فيه كما كتشوفوا. عندي هنا كما وريتكم ترام دو فون، عندي بوردور، عندي لي زيكون كاملين.
انا كنت موجده واحد الطابلو ديجا حطيته هنا باش نخدم معاكم ليكزامبل. كيف ما كتشوفوا سيليكسيونيتو ودرت لو ترام دو فون. هاد الكولور هادي نقدر نبدلها دابا. نخليو هاد لو فيغ هذا. بدلت هاد لو تيم هذا، ولكن السطر الفوقاني انا ما بغيتوش بنفس اللون. غنسيليكسيوني السطر الاولاني. كتحطوا ملي كيخرج لكم هاد الفليش الكحله، فليش نوار، ملي كتخرج وكتسيليكسيون يعني راه تسيليكسيونا ليا لا لين كامله ولا لا كولون كامله. غنرجع وغنبدل. مثلا بغيت نديرو انا بلو روج بحال هكا. كيف ما كتشوفوا معايا ها هو لا لين الاولى درتها بكولور مختلفه عليهم، ولي زوطرو لين درتهم بطريقه مختلفه عليهم. كيف ما كتشوفوا معايا انا غير طابيت الكتابه، غير طابيتها، ما درت حتى شي حاجه اخرى، طاباج سولمون. غنمشي هنا غنبدا غنسيليكسيوني السطر الاول، ولا نقدر نسيليكسيوني الطابلو ديالي كامل باش تكون عندي نفس التيب. كتكليكي في اليسار ديال في اليمين بلوتو باش يخرج لينا هاد البواط دو ديالوغ هادي، وغنختاروا عندنا الينيومون دي سيلول. غنختاروا الالينيومون دي سيلول اللي بغينا. واش بغيتهم مكتوبين اجوستي ومكتوبين من الفوق، مكتوبين في الوسط، مكتوبين نخليهم الفوق في الجهه اليسرى. عندي هنا واش نخليهم سونطري لا غوش وسونطري لا دروات، ولا نخليهم هنايا هابطين لتحت. شوفوا ليكزامبل في المحطوط عندنا واش نكتبهم يكونوا في التحت ديال لا سيلول هي هذه، هي المربع. واش يكونوا في التحت ديال لا سيلول ومكتوبين في اليسار، ولا مكتوبين في اليمين. انا غنختار سونطري. غيكون عندي شفتوا الكتابه جات كامله سونطري. شوفوا كيفاش كانت قبل. انا غنرجع لكم وملي درت لها سونطري كيفاش كترجع، كيفاش كنظم الدوكيمون ديالي. هنا عندي ادمي. انا بغيت نزيد نكتب لهادو ادمي. غندير غير كوبي. شوفوا معايا انا سيليكسيونيتها. كتسيليكسيونيو غير الكتابه. كدير اجوتي. هنا خرجت لي صحوها. كدير كوبيي، كتمشي تكتب كولي. كتسطروا لك عادي بلا ما نعاودو تنسخوها. كولي بلا ما كتسيليكسيوني لا سيلول كامله، وانما كتسيليكسيوني غير الكتابه. بلاش ما تسيليكسيوني لا سيلول كامله، سيليكسيوني سولمون الكتابه. كيف ما باقا تنقول لكم غير باش نكملوا. غنحطوا هذا الكيرسور عاوتاني تيولي كحل، وغادي نبرك في اليمين ديالي. غتخرج لي هاد لا بواط دو ديالوغ، وغندير سوبريمي لي لين. عندي لين زايده غنسوبريميها. ها هي مشات سوبريميت. كانوا عندي دو لين زايدين، سوبريميت لا لين الاولى ولا لين الثانيه باقي غنخدم بها. الناس دائما كنبركو في اليمين ديال لا سوري ديالنا. تخرج لي هاد البواط دو ديالوغ. عندي فيزيوني لي سيلول. غنبرك فيها. غتجمعوا ليا لي سيلول كاملين ولاو سيلول وحده، يعني ولاو وحده نكتب فيها كتابه كامله. باغ اكزومبل شفتوا كتابه كامله. نرجع. انا بغيت ندير دو باغ دو باغ اكزومبل. دابا انا وريتكم فيزيونيت لي سيلول كاملين. انا غندير هنا غير جوج بجوج. غنسيليكسيونيهم ها هما، ودائما كنبرك في اليمين ديال لا سوري ديالي. غتخرج لي هاد البواط دو ديالوغ. غنكتب فيزيوني لي سيلول. ها هما جوج تصايبوا راسهم. ها هما شوفوا نكتب فيهم عاوتاني فيزيوني جوج الاخرين، 3 جوج 4. شوفوا نتوما شنو بغيتو غتفيزيونيهم وتكتب فيهم اللي بغيتي. هادو غير باش نوريكم فيزيوني لي سيلول. بقات لنا حاجه اخرى. بغيت نزيد واحد لا لين. كنسيليكسيوني لا لين ديالي وكنمشي انسيري. واش انسيري كولون، واش بغيت نزيد كولون هنايا، ولا بغيت نزيد في لا دروات، ها لا دروات، ها لا غوش، ولا بغيت نزيد في دي لين في الفوق ولا في التحت. انا غنزيدو كيف ما كتشوفوا في الفوق. زدتو في الفوق وبقى حافظ لي على الميم ميزون فورم اللي درتها في التحت باش نكمل الكتابه. مثلا غير باش نوريكم ملي كتبرك على كتسيليكسيوني، ضروري كنسيليكسيوني ولا لين ولا الكولون اللي بغينا نخدموا بها. كتبرك في اليمين ديال لا سوري كتخرج لك يا اما سوبريمي لي لين، يا اما انسيري لي لين، يا اما فيزيوني لي سيلول، وكتخرج لنا حتى لي اورينتاسيون ديال ليكريتور. مثلا باغ اكزومبل انا هاد
الفيل غنديرها، غنسيليكسيونيها وبغيت نديرها الاورينتاسيون ديالها غنوريكم. اورينتاسيون دو تكست بغيت نديرها هكا، كنسيليكسيونيها كتبرك فيها وكتعطينا الاورينتاسيون هكذا. غندير نفس الشيء النو غير باش نوريكم. كتسيليكسيوني اي حاجه غنخدموا بها كنسيليكسيونيوها، كتمشي الاورينتاسيون دو تكست وكتختار. انا نختار مثلا من جهه اخرى، هانتوما كتكمل. هادي غير باش نشرح لكم ملي كتبرك في الكارسور سيليكسيوني كتخرج لك هنا انسيري سوبريمي فيزيوني، وهنا لورينتاسيون دو تكست الالينيومون دو تكست. هذا الشرح ديالنا ديال اليوم. من بعد غنكملوا ان شاء الله حوايج اخرين. نتوقفوا هنا باش ما تكونش الفيديو طويله. عندكم اي كيستيونمون، عندكم شي اسئله، ما عرفتوش شي حاجه، نعاودوا دي فيديو، مرحبا. خليو لي كلشي في لي كومونتير، وما تنساوش صابوني جيم وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد دائما. ميرسي بيان.